عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله وبياكم وجعل الجنة مأوانا ومأواكم إن شاء الله. اليوم بغيت نوريكم عباءة وجدة. طبعا العباءة ما شاء الله راه اللهم بارك عندها تقريبا عام ونص، لكن ما شاء الله عاودنا خدمنا عليها حتىش ما شاء الله باقي عليها الطلب لحد الآن. غنوريكم إن شاء الله التفاصيل ديالها. طبعا كيف كتشاهدوا اول حاجة اللي فيها اللي زوينة بزاف هي هاد السيور هادو اللي كتقدروا تحكموا في المقاس بهم. طبعا كل اخت المقاس ديالها تقدروا تحكموا في المقاس كيف ما بغيتو. نوعية ثوب البرادا كتجيب الاستيك. انا غنوريكم ان شاء الله باقي الالوان، ولكن ما حدي كنوريكم الالوان وغادي نشد واحد الانشوده اللي اولا موال ديال واحد الانشوده اللي طلبتها مني شيو، كنتمنى ان شاء الله تكون تنال الاستحسان ديالكم. يلا بسم الله. في هوى خير العباد شوف القلب وهاما، فهنيئا لفؤادي نادى طه المرامى، أنا في مدح الحبيب مغرمون، والله يشهد أنا في أوصافه قد بت صبا مستهاما، مدح خير البرية حبي وشفاء للقلوب، كيف لا وهو طبيبي، كيف لا وهو طبيبي إن شكا قلبي التقاه.